يا الله، السلام عليكم احبتي المشاهدين المتابعين. نحن الان في خارج مجلس النواب ونلتقي بالشاعر القدير والمعروف حسام نور. حبيبي. والنعم منك. الله يحفظك. نسمع منك فد شعر هديه للمعتصمين. اولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي رسالة لكل شعب العراقي. بعد معدل. نقول لهم تشرينيين وصدريين ويانا السستانيين، على الفاسد متوحدين، واحد احنا وما نتفرق، اهل الغيرة عراقيين. وقول من الصدر هيك فهمنا، نحب شعبنا، نحب وطننا، وما نفرق يا اهلنا، والعراق اللي يلمنا، ونوقف لكم باحترام، احنا عشاق السلام، ونصرخ احنا من الاعماق، كلنا يجمعنا العراق، كلنا يجمعنا العراق. عاش العراق، عاش العراق. تسقط الذيول، تسقط التبعيه، تسقط الفاسدين، بعد روح العراقي. موفق ان شاء الله. حبيبي. الله يعزك يا طيب، احسنت.